موزاييك FM. تبع الموجة. أستاذ، أولادك تحبهم ينجحوا في نفس المجال اللي أنت فيه ولا فماش شكون منهم عنده بوادر إنه يكون كيفك؟ والله ان شاء الله يعملوا ما خير كما يقولوا. احنا كان العادة نحبوا صغارنا ديما يعملوا اخير منا، فهمني؟ احنا نبداو وهما يكملوا ويعملوا ما خير وال domaine اخر وكل شيء. What do you want to do in the future? Do you want to follow your father's steps? I think I would, because I really like what he does, and it's really cool to be like, oh hey, yeah, I work on rocket ships, and I really like science and math, so I think that'd really go well with the career that I want. I would like to be Superman while working as an engineer at NASA, and I'd also like to be something else at the same time, like two things at once. Robo Vikings is a team created by JAMS for FTC, First Tech Challenge, and we got into the finals, but due to an error, we just didn't go on. What are you supposed to do? We're supposed to build a robot to complete a challenge, and then we just first team. Oh, it's a team. The robot is supposed to climb a mountain that's at least 5 feet, and first team with the most points at the end of 3 minutes wins. And there are multiple tasks such as moving debris, saving these climber guys, scoring debris in buckets, and so on. بربنا الخافوش ولا من الفلوش ويوما وما فماوش ينافقين ينافقين هزيغ الفيل خير معلم كرس مساقم بلا مزاج ينافقين. كيفاش تتبع الاخبار على اخبار تونس؟ الاخبار نتاع تونس سيدي شنو؟ انا وقت من الخدمة للدار، فهمني؟ من الدار للخدمة حكاية ça prend à peu près 40 minutes نتاع بالسوقان. Donc شنو نعمل؟ نكلم الوالده كون تعطيني ال compte rendu اش صار في تونس واش صار في، حتى تنجم تحكي لي حتى اش صار في يقولوها في هنا ماليبو ولا في الحومه هنا في امريكا. Donc هذاك c'est un moyen، الوالدة تعطيني الاخبار. Sinon بعد ساعات كنمشي للموزايك FM، عندهم quelques bonnes émissions يعطيك هكا حوصله سريعة كما يقولوها بالفيسه، معناها très concentré مش تبدا. Sinon شنو اخر؟ والله هذاك هو الحق. Bon، كان ثم خبر قوي وكبير ياسر وكل شيء يمشي على ال BBC donc وال CNN، هذاك يخرج برشا عباد يوليو يسمعوا international، فهمني؟ Mais tout ce qui est local en général يا اما الوالدة ولا موزايك FM، نمشي نعرف de temps en temps فما اخر غناء خرج، فهمني ولا اخر اخبار. باهي معناها الافراد. شنو هي اكثر الاماكن اللي تحب تمشي لها، تزورها وحدك ولا مع عائلتك خارج اوقات الخدمة؟ في الحقيقة احنا هنا في لوس انجلوس ثم برشا مكان بقايع يعملوا كيف بخصوص الجيران، donc احنا les activités اللي نحبوا نعملوها ثم مثلا نمشيو للبحر، نعملوا هيك ال surfing، نعملوا برشا surfing ثميكا، ولا نعملوا ال skateboarding، ال camping زاد حاجة vraiment très intéressante. هنا ثم عندنا les parcs nationaux في الجبال، هز كما يقولوها الخيمة واطلع للجبل وكما يقولوها واعمل وركح، هذاك c'est très sympathique. شنو اخر؟ Les lacs، عندنا quelques lacs هنا نمشيو، فهمني، les activités البرا كما يقولوا هنا، les activités sportives هنا. donc هذه Muscle Beach، Muscle Beach معروفة ياسر بال gens تاعك ال bodybuilding، ال muscle وكل شيء. الحق انا ما naturellement ما فهمش، mais bon، هذوما les activités c'est très intéressant. ديما يعملوا هنا ثم les triathlons، فهمني، يصيروا برشا، ثم les compétitions نتاع ال musculation، فهمني، يعملوا يقول لك monsieur لوس انجلوس ومدام لوس انجلوس وكل شيء، معناها c'est des compétitions نتاع bodybuilding. البسكلات، il y a beaucoup d'activités بالبساكل، dans le sens où يعملوا des courses نتاع بساكل، que ce soit بساكل في الجبل ولا بساكل معناها نتاع كياس. شنو اخر؟ ثم ال basketball هنا. bon، البلاصة هذه كما تشوف هنا معروفة ياسر فيما يخص ال basketball، يجيو برشا حتى مع جماعه من ليكرز، de temps en temps يجيو يعملوا هكا ضربات juste هكا pour ال community، فهمني، pour comprendre بال community وكل شيء، فهمني. ايش فما اخر؟ donc c'est un peu tout. كتر كيما ترى الشخص هذا اللي قاعد عامل جو ثميكا، فهمني، هو ال balle parallèle، بارك الله عليه، فهمني، هيك c'est un peu parcours، c'est très exhibitionniste. كل واحد كما يقولوا عامل على روحه كيف، ولا واحد يقول لك شوف هذاك ايش قاعد يعمل ولا، فهمني، كل واحد شادد روحه وعامل كيف على روحه كما يقولوا، فهمني. ال rollerblade c'est une activité aussi très très populaire هنا نعملوها. bon، خاطر الصغار نحاول نتبع معاهم، c'est très intéressant لي انا، خاطر تعرف الصغار من certain âge يخرجوا يمشيوا يخدموا على روحهم ويقراوا وكل شيء، donc j'essaie d'en profiter، نعمل les activités برشا معاهم فيما يخص les activités sportives، que ce soit football ولا باركور ولا volleyball ولا il y a plusieurs activités نتبع فيها، فهمني. donc يتعلموا سكيت بورد، حتى انا نتعلم في سكيت بورد، يتعلموا حاجة جديده، حتى انا نحب نتعلم معاهم، فهمني، وهذاك وبعد ساعات يعجب، بعد ساعات يقول لك خلينا رايضين، فهمني، mais bon.